هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعي الكرام متابعي إذاعة أرينا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الجمعة 6 من نوفمبر. قبل بدء برنامجنا مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام، ننوه إلى أننا سوف نقدم لكم عقب نشرتنا الإخبارية حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، والذي كنا قد خصصنا له يوم الاثنين من كل أسبوع. وبما أن برنامج يوم الاثنين سيتوقف لأسباب طارئة وفنية، فإننا سنقدم لكم هذا البرنامج على أن نكتفي بتقديم برنامجين في الأسبوع يومي الأربعاء والجمعة، على أن يكون برنامج تعليق على الحدث أحدها، ونرجو أن تكون هذه فرصة للمتابعة خلال العطلة الأسبوعية. وفيما يلي مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام، نستهل برنامجنا معكم بنشرة للأخبار. يعقب نشرة الأخبار حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي متابعات، ونخصصها لمتابعة تدهور الأوضاع الأمنية في إثيوبيا بعد إعلان رئيس الوزراء الإثيوبي الحرب على حكومة إقليم تيغراي الشمالي. قبل ذلك مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام، أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. وزير خارجية جيبوتي يتوسط في النزاع الإثيوبي. اتصال هاتفي بين رئيس الوزراء السوداني والإثيوبي. تعليق التجمعات السياسية في كينيا لمدة شهرين. وفوز الرئيس العاجي بفترة انتخابية ثالثة يشعل العنف في البلاد. كانت مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام تلكم عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. قام وزير خارجية جيبوتي محمد علي يوسف بزيارة خاطفة إلى العاصمة الإثيوبية أديس أبابا، والتقى بوزير الخارجية الإثيوبي جيدو أندراكاتشو في جهد محموم للتوصل إلى نزع فتيل النزاع الذي اندلع يوم الأربعاء الماضي بقيام رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد بإعلان الحرب على حكومة إقليم تيغراي الشمالي. وكان رئيس الوزراء الإثيوبي قد اتهم حكومة إقليم تيغراي بمهاجمة رئاسة القيادة العسكرية الشمالية للجيش الإثيوبي والاستيلاء عليها، وأكد أنه أعطى قوات الدفاع الأوامر بشن الحرب لحماية الشعب والبلاد. للمزيد حول هذا الموضوع تابعوا معنا حلقة اليوم من برنامج تعليق على الحدث. أكدت وكالة السودان للأنباء بأن رئيس مجلس الوزراء الدكتور عبد الله حمدوك أجرى اتصالا هاتفيا صباح يوم الأربعاء الماضي بالدكتور أبي أحمد علي رئيس الوزراء الإثيوبي للإطمئنان على الأوضاع هناك، على ضوء البيان الصادر من الحكومة الإثيوبية حول الأحداث في إقليم تيغراي. وأكدت الوكالة أن رئيس الوزراء الإثيوبي قال خلال المكالمة أن حكومته تعمل على استتباب الأوضاع وعودتها إلى طبيعتها. وعرب الدكتور حمدوك من طرفه حرص السودان على الاستقرار في إثيوبيا لما يشكله من استقرار للسودان والإقليم، كما اتفق الزعيمان على استمرار التواصل في ظل العلاقات والروابط القائمة بين البلدين. الجدير بالذكر بأن ناشطين وصحفيين سودانيين طالبوا حكومتهم بإجراء وساطة بين الحكومة الفيدرالية وحكومة إقليم تيغراي كرد للجميل الذي لعبه رئيس الوزراء الإثيوبي في توقيع اتفاق الفترة الانتقالية بين المدنيين والعسكر في الخرطوم. وأكد هؤلاء الناشطون بأن الحرب ستدفع بالألوف من إقليم تيغراي إلى عبور الحدود إلى شرق السودان وتعزيم الأوضاع الإنسانية فيه. قرر الرئيس الكيني أوهورو كينياتا تعليق جميع التجمعات السياسية في بلاده لمدة شهرين بسبب استمرار ارتفاع حالات الإصابة بفيروس كورونا في جميع أنحاء البلاد. وقال كينياتا في خطاب تم بثه مباشرة على القناة التلفزيونية والإذاعات أنه تم تعليق جميع التجمعات والاجتماعات السياسية لمدة 60 يوما، مضيفا أن هذا القرار سيفعل بشكل فوري. وأفاد الرئيس الكيني عقب اجتماع استثنائي عقده مع حكام المقاطعات خصص لدراسة الإجراءات الواجب اتخاذها لاحتواء تفشي الوباء في البلاد أنه تم تمديد حظر التجول إلى 3 من يناير المقبل اعتبارا من 4 من نوفمبر. وأكد كينياتا أنه بخصوص الدراسة فإن تلاميذ بعض الفصول الدراسية التي يعيد فتحها سيواصلون الدراسة، فيما ستظل جميع الفصول الأخرى مغلقة حتى شهر يناير.
أعلنت مفوضية الانتخابات يوم الثلاثاء الماضي فوز الرئيس الحسن واتارا بفترة رئاسية ثالثة في ساحل العاج بنسبة 94.27% من الأصوات بعد انتخابات ساخنة أشعلت فتيل العنف هناك وقاطعها الناخبون من أنصار المعارضة. وقال رئيس المفوضية كوليبالي إبراهيم: انتخب الحسن واتارا رئيسا للجمهورية. وأضاف أن النسبة النهائية للإقبال على التصويت بلغت 53%. ويقول معارضو الرئيس المنتخب أنه انتهك الدستور بالترشح مجددا لأن الدستور يقيد فترات الرئاسة ب2 وأنه يخاطر بانهيار السلام الهش في البلاد منذ حرب أهلية قتل فيها 3000 شخص بين عامي 2010 و2011. ويقول الرئيس واتارا من جانبه أن إقرار دستور جديد في عام 2016 سمح له بالترشح لفترة ثالثة. استمعتم فيما مضى مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام إلى نشرة للأخبار قدمتها لكم من إذاعة إرنا، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. وزير خارجية جيبوتي يتوسط في النزاع الإثيوبي. اتصال هاتفي بين رئيس الوزراء السوداني والإثيوبي. تعليق التجمعات السياسية في كينيا لمدة شهرين. فوز الرئيس العجيب بفترة ثالثة يشعل العنف في البلاد. كانت مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام تلكم نشرة الأخبار قدمتها لكم من إذاعة أرينا. متابعة طيبة أرجوها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. هذه إذاعة إرنا. المستمعون الكرام والمستمعات الكريمات، أهلا بكم في حلقة اليوم من برنامج تعليق على الحدث، والتي نوهنا بأننا سوف نقدمها يوم الجمعة من كل أسبوع عوضا عن يوم الاثنين، وسوف يتوقف بث برنامج يوم الاثنين ابتداء من الأسبوع المقبل نظرا للظروف الراهنة على أن نعاود البث مجددا في المستقبل. وكما قدمنا في صدر نشرتنا الإخبارية، فإن أهم أحداث الساعة بالطبع هو الانتخابات الأمريكية التي استمرت يومي الثلاثاء والأربعاء، خاصة بعد فرز الأصوات في الولايات المتأرجحة وتقارب نتائج مرشحي الرئاسة. أما الحدث الأهم الذي سوف نركز عليه اليوم والذي يهمنا بشكل خاص هو اندلاع الحرب بين الحكومة الفيدرالية في إثيوبيا بقرار من رئيس الوزراء الإثيوبي وموافقة ضمنية من البرلمان وبعض حكومات الأقاليم، وفيما يلي تفاصيل وتداعيات ما جرى في إثيوبيا منذ إعلان رئيس الوزراء الحرب. متابعة طيبة. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. وكما تابعتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات منذ بداية الأزمة بين الحكومة الفيدرالية وحكومة إقليم تيغراي، أي منذ إعلان حكومة إقليم تيغراي إجراءها الانتخابات واعتبار الحكومة الفيدرالية بأن الانتخابات في إقليم تيغراي غير شرعية، ووصول التوتر بين الجانبين إلى قمته مع قيام رئيس الوزراء بقطع الميزانية الإقليمية ونصيب المساعدات الدولية للإقليم، الأمر الذي اعتبرته حكومة إقليم تيغراي بأنه بمثابة حرب معلنة من رئيس الوزراء الذي اتهمته باستهداف الإقليم وشعبه وقيامها بسحب ممثليها من هيئات الحكم الفيدرالي، واعتبارها لرئيس الوزراء أبي أحمد فاقدا للشرعية منذ 5 من شهر أكتوبر المنصرم، وهو الموعد الذي كان مقررا لإجراء الانتخابات العامة في إثيوبيا. تابعنا معكم مستمعي الكريمات ومستمعي الكرام تفاصيل تلك الأزمة من خلال تقاريرنا الإخبارية في إذاعة أرينا الدولية من باريس، واليوم نواصل معكم خاصة بعد وصول الأمور إلى طور الحرب المعلنة، والتي عبر عنها حاكم إقليم تيغراي الدكتور دبرتسيون والدميكيل بأنها ستكون حربا شعبية طويلة المدى لشعب تيغراي بكافة فئاته، وأن الأعداء سوف لن يستطيعوا تركيع الشعب، وأن النصر سيكون حليف قضية الشعب العادلة. هذه إذاعة إرنا. تفاجأ العالم ومع انتخابات الرئاسة الأمريكية بإعلان رئيس الوزراء الإثيوبي الحرب على إقليم تيغراي، والتي أعلنها صباح يوم الأربعاء 4 من الشهر الجاري، وإن كان قد أعطى الأوامر لقواته المسلحة ببدء الهجوم عند الساعة 11 من مساء يوم الثلاثاء 3 من الشهر الجاري.
وجاء في بيان لمكتب رئيس الوزراء بأن السلام لا يمكن أن يتحقق من طرف واحد، وأن حكومة إقليم تيغراي قامت بالهجوم على القاعدة العسكرية في شمال البلاد، وأنه أعطى قوات الدفاع الإثيوبية الأمر بحماية الشعب والبلاد. وتفيد التقارير بأن الاشتباكات الأولية حدثت ليلة الثلاثاء بالغرب من مطار مقلة بين قوات الحكومية وقوات الأمن والدفاع التابعة لحكومة إقليم تيغراي، وسمع دوي انفجارات، ثم تواصلت الاشتباكات حتى مقر القيادة العسكرية الشمالية التي تبعد حوالي 8 كيلومترات من المطار، وتزامن ذلك مع إعلان لحالة الطوارئ لمدة 6 أشهر في الإقليم، وتم مباشرة قطع خطوط الاتصال والإنترنت وكذلك إغلاق المطار في الوقت الذي أعلنت فيه حكومة الإقليم بأنها تتصدى لعدوان، وأنها أغلقت مجالها الجوي، وأن أي طائرة تخترق المجال الجوي سوف تصبح هدفا عسكريا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. التقارير الأمنية الواردة من الإقليم أفادت بأن الاشتباكات كانت عنيفة، وأن جزءا من سكان الماطا من الأمهرة هربوا إلى منطقة كوبو في إقليم الأمهرة، والذي تشهد حدوده أيضا تواجد لحشود عسكرية كبيرة. وكانت حكومة إقليم الأمهرة وإقليم بني شنغول غوموز وأوروميا قد أصدرت بيانات تأييد للحكومة في حربها ضد إقليم تيغراي. من ناحية أخرى تم تعليق عمل المنظمات الإنسانية في الإقليم، ولم تمهل الأحداث المتسارعة المنظمات فرصة إجلاء موظفيها من الإقليم إلى أقاليم أخرى. وحسب خبراء أمنيين فإن المواجهات قد تزداد شراسة، خاصة لوجود المنطقة الشمالية في الإقليم، والتي تعتبر إحدى القيادات العسكرية الأربعة في إثيوبيا. وبسبب الحرب مع إريتريا فإنها كانت تضم وحدات عسكرية كثيفة التسليح من المدرعات والأسلحة الثقيلة، وتعتبر القيادة العسكرية هي الأكثر تسليحا وتجهيزا مقارنة بالقيادات العسكرية الأخرى. وكانت حكومة إقليم تيغراي قد أعلنت بأن قادة المنطقة العسكرية وجنودها أعلنوا انسلاخهم من الجيش الحكومي وانضمامهم لجيش إقليم تيغراي مع كامل عدتهم وعتادهم. ولم يتسنى تأكيد هذا الخبر من طرف ثالث، وتناقلت بعض المواقع أخبارا بعودة الجنرالات باتشا ديبلي ويوهانس جبري مسقل والجنرال أبيبي تادسي إلى الخدمة بعد تقاعدهم، وذلك بطلب من رئيس الوزراء. وكانت أخبار لم يتسنى التأكد من صحتها قد أفادت بأن بعض الجنرالات في الجيش الإثيوبي من إقليم تيغراي والذين كانوا في أديس أبابا قد غادروا العاصمة وسافروا إلى إقليمهم. هذه إذاعة إرينا. وفي مساء لنزع فتيل النزاع بين الحكومة وحكومة إقليم تيغراي، قام وزير الخارجية الجيبوتي بزيارة خاطفة إلى أديس أبابا صباح الأربعاء، التقى خلالها وزير الخارجية الإثيوبي، ونقل له قلق جيبوتي البالغ من تدهور الأوضاع الإقليمية، وأن الحرب قد تؤدي إلى أزمة إنسانية ليس في إثيوبيا بل في دول الجوار كذلك. وكان الاتحاد الأوروبي وعبر نائب مفوضية الشؤون الخارجية لشؤون الأمن قد قام بزيارة إلى أديس أبابا الأسبوع الماضي، حيث التقى برئيس الوزراء الإثيوبي ثم بحاكم إقليم تيغراي. وكان هذا المسعى هو لمنع تدهور الأوضاع إلى حرب شاملة بين الطرفين. ويبدو أن تصاعد الأحداث وإعلان الحرب أنهى الدور الأوروبي السابق ليوم الأربعاء. على المستوى الدولي لم تحظى الحرب الإثيوبية الأخيرة بأي اهتمام دولي موسع النطاق بسبب الانتخابات الأمريكية التي لم تحدد نتائجها حتى مساء الأربعاء، حيث بقت أنظار الملايين معلقة على شاشات التلفزة التي تعرض أرقام التفاوت بين مرشحي الرئاسة دونالد ترامب ومنافسه جو بايدن، خاصة في الولايات المعلقة. وعبر الأمين العام للأمم المتحدة عن قلقه من الحرب، وطالب بتهدئة الأوضاع، كما طالب وزير الخارجية الأمريكي بتهدئة الأوضاع في المنطقة. وكان السفير الأمريكي في أديس أبابا قد طالب الحكومة الإثيوبية بتخفيف التوتر في الشمال. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. في ظل هذه الأزمة الناشبة في إثيوبيا، والتي يشير العديد من الخبراء إلى أنها سوف تحمل أبعادا كارثية على إثيوبيا، ما هو الموقف الإريتري من الأزمة
قبل أن تبدأ وكيف سيكون التصرف مستقبلا. الحقائق الجغرافية تشير إلى أن إثيوبيا والبالغ عدد سكانها 109 مليونا سوف تدخل في نفق مظلم مع بداية هذه الحرب بسبب الوضع العرقي في البلاد والنزاعات المرتبطة بالإثنيات. الخبير الدولي أحمد سليمان من المعهد الملكي للشؤون الدولية في لندن قال بأن عواقب هذه الحرب ستكون وخيمة جدا على إثيوبيا. أما إقليم تيغراي الشمالي والبالغ عدد سكانه 5% من سكان إثيوبيا فإن حكامه توعدوا بدفن كل من يتجرأ على شعبهم. وكان الناطق باسم الحكومة وندمو أسامنيو قد قال بأن الحكومة أعدت حشودا كبيرة لمهاجمة الإقليم، وقال بأن الحكومة الفيدرالية تلعب بالنار. أما بالنسبة لإريتريا فإن مشاعر المرارة تجاهها من قبل إقليم تيغراي فهي قديمة، ولكن ضعفها تصرفات المسؤولين الإريتريين. وزير الإعلام الإريتري يماني جبر مسقل كان قد كتب تغريدة في تويتر بأن اللعبة قد انتهت بالنسبة لوياني تيغراي، وجاء هذا قبل 5 أيام من بدء الحملة العسكرية ضدهم، مما أثار شكوكهم في دور أسمرة في الأزمة الحالية. وكان الرئيس إسياس أفورقي قد زار أديس أبابا، وكانت الزيارة مريبة خاصة أثناء مخاوف من تصاعد مد وباء كورونا عالميا. ولكن يبدو أن الرئيس الإريتري ورئيس الوزراء الإثيوبي كانا يعدان الخطة الأخيرة لبدء الهجوم على تيغراي، خاصة وأنه لم تكن هناك أي حلول سياسية تلوح في الأفق مع اتجاه رئيس الوزراء الإثيوبي للتصعيد ضد حكومة الإقليم. يدرك قادة إقليم تيغراي أو مجموعة منهم على الأقل بأن عدوهم الأساسي ورغم شن الحرب ليس أبي أحمد، بل هو إسياس أفورقي الذي يخطط ويسعى لتدمير الإقليم منذ انتهاء الحرب في عام 2000. وكان دبرتسين جبر ميكائيل قد قال في خطابه المتلفز صباح يوم الاثنين الماضي بأن شعب تيغراي جاهز لدفن الشعبية ومن معها تماما كما دفن نظام الدرج البائد. بيان مكتب رئيس الوزراء الإثيوبي اتهم حكومة إقليم تيغراي باستخدام مصنع الميدا لصناعة الملابس بصنع ملابس عسكرية تشبه زي الجيش الإريتري، وتم استخدامها لإيهام الشعب في تيغراي بأن الجيش الإريتري قد هاجم الإقليم. وهذا كما يبدو محاولة كما يقول رئيس الوزراء لجر إريتريا إلى الحرب، وهو الأمر الذي تتخوف منه حكومة تيغراي، حيث تتوقع أن يشن الجيش الإريتري وتحت أي مبرر هجوم من الناحية الشمالية متزامنا مع الهجوم من الناحية الجنوبية، مما يؤدي إلى إحكام الطوق على الإقليم. والملاحظ في بيان رئيس الوزراء وتصريحاته بشأن القرار بشأن الحرب ألا أنه لم يشر إلى الدستور الإثيوبي أو القانون الذي اعتمد عليه في شن الحرب، وهذه نقطة مهمة تكشف أن القرار تم اتخاذه من الجانب الأمني والعسكري، ولم يكن التبرير السياسي والقانوني لشن الحرب في ذهن متخذي القرار في العاصمة أديس أبابا. وفي يوم أمس الخميس وبعد اتخاذ قرار رئيس الوزراء أعلن البرلمان الإثيوبي تأييده لحالة الطوارئ في إقليم تيغراي وتكليف الجنرال آدم محمد بتطبيق حالة الطوارئ هناك. التوقعات تشير إلى احتمال دور إريتري في الصراع، وذلك بالسماح لقوات إثيوبية بالالتفاف ومهاجمة إقليم تيغراي من الشمال وفتح عدة جبهات، حيث يمكن فتح جبهة من إقليم الأمهرة حيث تتواجد حشود عسكرية حكومية كما قال الناطق أسامنيو. وفي كل الأحوال تبقى خيارات التصعيد متاحة، ولكن وكما هو معروف أن الحروب دوما ما تدفع المدنيين إلى المغادرة وطلب الحماية واللجوء. فإلى أين يمكن أن يلجأ سكان المناطق الشمالية والشرقية من سكان تيغراي إذا سلمنا بأن سكان المناطق الغربية من الإقليم يمكن أن يلجأوا إلى السودان؟ ولذلك يشير الخبراء بأن الأزمة الإنسانية الملازمة لهذه الحرب ستكون كارثية الأبعاد. على نفس الصعيد وجه وزير الدفاع الإريتري السابق السيد مسفن حاغوس نداء وطنيا للشعب الإريتري وقوات الدفاع الإريترية بعدم الانجرار والمشاركة في الحرب الدائرة حاليا في إثيوبيا. وقال في رسالته المتلفزة أن حالة عدم الاستقرار في إثيوبيا سوف يكون لها تأثير واسع على دول الجوار وبشكل خاص إريتريا، وأن ديكتاتور إريتريا إسياس أفورقي ظل يدعم الحكومة الفيدرالية في أديس أبابا لشن الحرب على إقليم تيغراي، وأن تدخله السافر
في الشؤون الداخلية لإثيوبيا سيزيد من اشتعال الحرب فيها، وقال بأن جروح الماضي لم تندمل، وأن دماء الأمس لم تجف، وأن أسر الشهداء لا زالت لا تتلقى الرعاية الواجبة. ووجه نداءه لأسر الشباب والشابات والذين قال أنهم سيكونون ضحايا الحروب بعدم إرسال أبنائهم إلى الحرب. كما طالب السيد مسفن حغوس قوات الدفاع الإريترية بالوقوف إلى جانب الشعب الإريتري وعدم الانجرار إلى حرب ليس لإريتريا فيها أي مصلحة، وطالب بتفويت الفرصة على الدكتاتور في زج إريتريا في حرب جديدة ودامية، وبإصرار الحكومة المركزية على مواصلة الحرب سوف تشهد إثيوبيا أياما عصيبة. هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الكرام، كانت هذه حلقة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، وخصصناها لتناول تطورات الوضع في إثيوبيا بعد إعلان الحرب هناك. وهنا نؤكد بأن الحرب خيار الضعفاء، وأن الحكومة الفيدرالية في أديس أبابا وحليفتها الحكومة الإريترية لا تقدران تماما المآسي الناتجة عن هذه الحروب والآثار التي يمكن أن تعم المنطقة بسببها. إثيوبيا تبدو كبيت من زجاج قابل للخراب بمجرد إلقاء حجر واحد فيه، وإريتريا ليست أفضل حالا، فالشباب الإريتري لن يتم جره إلى أي حرب إلا عبر التجنيد الإجباري، وهذا ما يتم حاليا في المدن الإريترية، وأن الشعب الإريتري ليس في تهيؤ نفسي لأي حرب مقبلة. ففي الماضي تم حشد الشباب الإريتري في الحرب الدامية التي استمرت عامين تحت شعارات الدفاع عن الوطن، أما اليوم فلن يكون هناك أي مبرر لدفع الشباب الإريتري في حروب خاسرة ولا تعني، وعلى الشباب الإريتري أن يكون حريصا وواعيا حتى لا يكون ضحية لأي حرب عبثية لا مصلحة له فيها. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. استمعتم فيما مضى مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام إلى حلقة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، وخصصناها لتناول الأوضاع الأمنية المتدهورة في إثيوبيا وتأثيراتها المقبلة على إريتريا. وقبل ختام فقرات برنامجنا مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام، أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. وزير خارجية جيبوتي يتوسط في النزاع الإثيوبي. قام وزير خارجية جيبوتي محمد علي يوسف بزيارة خاطفة إلى العاصمة الإثيوبية، التقى فيها بوزير الخارجية الإثيوبي جيدو أندركاتشو في جهد محموم للتوصل إلى نزع فتيل النزاع الذي اندلع يوم الأربعاء الماضي بقيام رئيس الوزراء أبي أحمد إعلان الحرب على حكومة إقليم تيغراي الشمالي. اتصال هاتفي بين رئيس الوزراء السوداني والإثيوبي. أكدت وكالة السودان للأنباء بأن الرئيس مجلس الوزراء السوداني الدكتور عبد الله حمدوك أجرى اتصالا مع نظيره الإثيوبي أبي أحمد رئيس الوزراء الإثيوبي للإطمئنان على الأوضاع هناك على ضوء البيان الصادر من الحكومة الإثيوبية حول الأحداث في إقليم تيغراي الشمالي. تعليق التجمعات السياسية في كينيا لمدة شهرين. قرر رئيس الكيني أوهورو كينياتا تعليق جميع التجمعات السياسية في بلاده لمدة شهرين بسبب استمرار ارتفاع حالات الإصابة بفيروس كورونا في جميع أنحاء البلاد. فوز الرئيس العاجي بفترة ثالثة يشعل العنف في البلاد. أعلنت مفوضية الانتخابات يوم الثلاثاء الماضي فوز الرئيس الحسن واتارا بفترة رئاسية ثالثة في ساحل العاج بنسبة بلغت 94% من الأصوات بعد انتخابات ساخنة أشعلت فتيل العنف وقاطعها الناخبون من أنصار المعارضة. ويقول معارضون أن الرئيس الحالي انتهك القانون بالترشح مجددا لأن الدستور يقيد فترات الرئاسة ب2، بينما يقول الرئيس المنتخب أن إقرار دستور جديد في عام 2016 سمح له بالترشح لفترة ثالثة. كان هذا مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وبه نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا لهذا اليوم. قبل الختام مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام، أذكركم دوما بأنكم يمكنكم التواصل معنا والكتابة إلينا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com.
حتى الملتقى بكم مجددا مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام في حلقة جديدة من برنامج التعليق على الحدث والبرامج الأخرى لإذاعة إرينا. لكم تحيات محدثكم فتحي عثمان، وتقبلوا كذلك تحيات زملائي في الاستوديوهات الرئيسية للإذاعة من باريس، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إرينا.